مساء الخير، مساء الورد على كل الغاليات اللي كيتابعوا يونس. مرحبا بكم، الف مرحبا معايا في فلوق اليوم. ان شاء الله تستانسون معنا ويعجبكم الفلوق. انا جيت هنا في منطقه كتير حلوه يا بنات. جينا اليوم شويه يعني الولد يتسبح يعوم، وفي نفس الوقت نشوي شويه نجلسوا. يعني اكتشفنا واحد المكان كتير حلو صراحه، اول مره كنجي ليه انا، فقلت علاش لا اصوروا لكم شويه اقربكم من المكان. كتير حلو. خليكم شويه فرجيكم على المكان. حطينا اغراضنا كالعاده، ما زلنا يعني بعدنا ما مشيت، يعني بعدني ما رحت على البيت، يعني جبنا عشان نشوي طبعا. هذا يونس بده يسلم عليكم. السلام عليكم، أنا من قناة يونس ستارز. أنا دي بس أسلم عليكم. طب تعال بين يلا. هذا هو يونس ستارز كيسلم عليكم. شجعوه يا بنات، شجعوه في قناته، يعني فتحنا له قناة عشان نشجعه شوية. حبيت اللي هي نقدر يسبح، عشان هي نقدر يسبح حاله ويسبح كل شيء. خلي لكم رابط القناة في صندوق الوصف، اللي ودو يعني عنده اولاد يعني بدهم يتفرجوا فيه. يعني لسه مبتدي القناة، بعمل له يعني بيعمل مسابقات هيك في شطرنج وفي شغلات كتير، وان شاء الله اكيد حيجوا فيديوهات احسن واكثر. فان شاء الله خليكم معانا، اعرفكم شوي على المكان وما تروحوا بعيد. وكالعاده اللي بتشوف الفيديو اول مره ما تنسى اكيد تفعل الجرس بعد الاشتراك، طبعا تفعل الجرس عشان يوصلها على طول جديد يونس. وما تنسى اكيد لايكاتكم يا بنات، هم اللي بيشجعونا وبخلينا نستمر. احبكم في الله كالعاده، وخليكم مع باقي الفلوج.
كنت معاكم غالياتي. ابتدي نمشيو تاعنا يا بنات. انا جهزت على السريع، هسه تلاحظوا نشوفوا اشتريت بس بالسكر، وعلى السريع نظفت هيك وحطيت هنا هذا تلج عشان حطينا يعني المشروبات هنا، وبطاطا كنت صار يعني بطاطا مع مايونيز طبعا، وهذا سمك كالعاده انا عملته معكم من قبل. وهنا لحمه، خدنا شويه لحم بهرت على السريع مع الميكس جريل اللي وريتكم من قبل. حفرجيكم مثل ما قلت لكم انا ما كنتش عامله حساب، انتم عارفين انه بعدني نازله بالاوتيل بالفندق يعني، فما اقدر يعني جاهز. فاشترينا وغسلت بعيا ميه هنا وعلى السريع جهزت. وراك يوم يونس ما شاء الله. صحتين يونس بالصحة والراحة. والجو رائع رائع جدا كالعادة. صحتين وهلا حبيبي. فما شاء الله حبيت اشارك معاكم هالطلعة الخفيفة. مثل ما قلت لكم احنا بعدنا متواجدين هنا بعد ما رجعت للبيت بعد التصليحات. وان شاء الله خلوا لي مثل ما قلت لكم في التعليقات اللي مهتمه ان شاء الله اكيد اشارك معاكم قبل وبعد ان شاء الله الحمام. وعلى طول شجعونا بلايكاتكم ان شاء الله على طول. ها يونس صحتين صحة والراحة. واخليكم ان شاء الله اكيد حصور معكم لانه الطريق طويله هنا ما تفوت سيارات، فتيجي مشي بس. عن جد المنظر كتير رائع والمكان كتير حلو. خليكم دائما متواجدين مع ام يونس على طول بو جديد، وخليكم مع باقي الفلوق لا تروحوا بعيد.